سلام البنات، أزول فلاكونت، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا ربي. أزول فلاكونت les filles، كي تسيلي ان شاء الله كنتي دافوك la vidéo كي بخير وعلى خير. اكنك تتقرا يا الفيكلت. La vidéo تاع اليوم يا البنات بزاف spéciale، غير ما تروحوش بعيد وقعدوا هنايا من la fin تاع la vidéo باش تشوفوا كلش. راح نوريكم تصاور بزاف شابين. هذوما يا البنات درتهم قبل ما نجي هنايا لفرنسا. يعني هذه شحال حبيت نشارك معاكم هاد la vidéo، بصح chaque fois ندير لها المونتاج نعاود نحيها، ندير لها المونتاج ونحيها، حتى اليوم باش كتب ربي باش نشارك معاكم يعني اخر الاعراس اللي حضرتهم في الجزائر، بين الخدمة ما بين العرس تاع la famille وثاني الفرحة تاع صاحبتي اللي حبيت نشاركها معاكم. C'est vrai que ما درتش بزاف بزاف هكا تصاور، بصح راح ندير لكم هكا مقتطفات من كل شيء راح تشوفوا. واذا عجبتكم bien sûr la vidéo ما تنساوش j'aime وثاني commentaire باش تشجعوني. وثاني حبيت نرحب بكامل المشتركين الجدد اللي انضموا للقناة. حبيت نقول لكم باللي فرحت بزاف بكم، فرحت باللي القناة تاعنا راهي تكبر الحمد لله. وثاني حبيت نقول لكل واحد ولا لكل وحده راهم abonnés هنايا في القناة ينضموا للانستغرام، parce que تماك راني ن partager معكم بزاف حوايج، راني ن partager معكم اليوميات تاعي في les stories. المهم donc انضموا للانستغرام، ثم راح نكون معكم à jour، parce que هنايا في اليوتيوب راكم على بالكم باللي خطره هكا خطره نكون خطره ما نكونش، على بالكم كيفاه. وثاني بزاف يعني المونتاج على بالكم باللي يشد بزاف الوقت. Donc voilà، اروحوا للانستغرام ثم باش يعني ن partager معكم بزاف بزاف حوايج. المهم كما راكم تشوفوا هنايا راني نوريكم في la robe kabyle تاعي، هذه جبتها معايا لفرنسا. اذا حبيتوا نشاركها معكم ونوريها لكم en détail، اذا راكم intéressés نوريها لكم en détail كيفاش دايرة. Voilà يا البنات، شوفوا العرس تاع البلاد تاع surtout هكا تاع القبايل، sincèrement نجوزو واحد l'ambiance vraiment بزاف بزاف شابه. هذا يا البنات اخر عرس اللي حضرته، bien sûr حضرته comme invitée ماشي خدامه. كيما على بالكم كي كنت في البلاد كنت نخدم photographe، donc انا مع العراس شبعت، يعني العراس sincèrement العراس شبعت منهم. بصح هكا كي تكونوا invités تروحوا تاكلوا تشربوا تقعدوا تشطحوا، على بالكم كيفاه، ماشي كيما تكونوا خدامين. وثاني كيما تكونوا هكا معروضين برك تقعدوا تلبسوا bien، على بالكم كيفاه. المهم donc كيما قلت لكم هذا اخر عرس اللي حضرته في البلاد، وان شاء الله ماشي اخر عرس اللي راح نحضره، ان شاء الله مازال الخير القدام ان شاء الله يا ربي. وهنايا كيما راكم تشوفوا راح ن partager معكم ثاني الخطوبة تاع صاحبتي، كانت ثاني اخر خطوبه اللي نحضرها. يعني انا تخطبت une semaine avant وهي تخطبت la semaine d'après. كيما راكم تشوفوا يعني درنا presque la même chose، يعني شرينا la même chose انا وصاحبتي هذه. ربي يكمل لها bien sûr، ربي يكمل لها على خير يا ربي والعقوبة للزواج تاعها ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا يعني كنا من قبل كنا نحضروا مع بعض، parce que كيما قلت لكم كاين برك une semaine ما بيناتنا. شرينا كلش la robe كيف كيف، ال service اللي شريناه كيف كيف. المهم كيما راكم تشوفوا la robe هذه هي كيما هذه اللي لبستها انا اول مرة كي جاو لعندي، voilà كي خطبوني، parce que انا جاو deux fois، هي برك جاو une seule fois. Donc انا شريت une autre robe كيما شفتوا déjà في la vidéo اللي فاتت اللي شاركتها معكم تاع الخطوبة تاعي. المهم donc هذه هي البنات. وهنايا كيما راكم تشوفوا سبحان الله مغير الاحوال كيما يقولوا يا البنات، من الجزائر directement لفرنسا، راح نبدلو carrément البلاد كيما يقولوا. Donc voilà، هنايا البنات حبيت نفتح لكم قوس باش نحكي لكم على les démarches تاعي كيفاش درت باش جيت لهنايا لفرنسا، parce que بزاف منكم قلتوا لي كيفاش درتي يا تينا، واش درتي، كيفاش رحتي لفرنسا، وشنو هما les procédures اللي درتيهم، وثاني les prix وكلش. المهم خليكم معايا راح نحكي لكم كلش. بصح قبل هذا حبيت نمد لكم un conseil كامل، وحده ولا واحد حاب يدير les démarches تاعو، حاب يجي لهنايا لفرنسا ولا لاي بلاد واحدة اخرى. المهم اي مشروع في حياتكم شوفوا ما تحكيوش للناس. هذه اول حاجة حبيت نمدها لكم comme conseil، sincèrement ما تحكيوش، شوفوا ديروا حوايجكم في السر. Même ربي سبحانه قال لنا كي ديروا حاجة ديروها في السر هكا باش تنجح لكم، واذا ما نجحت لكمش راهي غير بينكم وبين ربي سبحانه. Voilà، donc كيما قلت لكم يا البنات، انا jamais جات في بالي بلي نروح لفرنسا، بلي يجي نهار ونعيش في فرنسا. Sincèrement يا البنات، صح كي كنت étudiante في la fac حبيت هكا ندير les démarches وكامل كيما كاع les étudiants، بصح jamais جات هكا في بالي بلي راح نروح vraiment، راح نعيش هكا في فرنسا ويجيني هكا صح نهار راح انا ثاني نعيش ثما. المهم، بصح كتب ربي والحمد لله يا ربي، ما ندمتش، au contraire راني فرحانه، راني نحقق الاحلام تاعي الحمد لله. والعقوبة لكل وحده متمنيه ولا لكل واحد متمني، ان شاء الله يا ربي ربي يرزقكم باللي تتمناوه. Donc يا البنات، فيما يخص les démarches تاعي كيفاش درتهم، انا يا البنات عندي un diplôme BTS commerce international في البلاد، ما عنديش un diplôme تاع la fac. صح قريت عامين في la fac بصح ما كملتش، donc عندي برك BTS في l'institut. هاد l'institut اللي قريت فيه يا البنات هو un institut étatique تاع الدوله، يعني ما خلصتش دراهم باش ندير BTS تاعي، قريته باطل. وكي جبت الدبلوم تاعي درت les démarches كيما كاع الناس، والحمد لله قبلوني وجيت هنايا لفرنسا باش نقرا licence professionnelle commerce international toujours. Donc voilà، حبيت نقول لكم ثاني، اللي حابة دير بال BTS تاعها لازم يكون عندكم ال bac. Voilà، ال bac هو شرط من شروط les démarches هنايا لفرنسا باش تجيو ب Campus France. Voilà يا البنات، donc هذه هي. وثاني على الدراهم شحال تستقام لكم، ما شفيتش exactement، انا يا ربي استقامت لي maximum هكاك 5 ملايين كلش، يعني بالكواغوط يعني كلش هكا بالفيزا وكامل يستقام لكم 5 ملايين. ومن بعد كي تجيبوا الفيزا تاعكم على les vols باش le voyage شحال يستقام لكم ثم ما نقدرش نقول لكم، parce que يعني voilà، شغل le voyage يقدر يكون moins cher، يقدر ثاني يكون غالي، ça dépend la période اللي تجيو فيها. كيما انا كي جيت في الصيف كان بزاف غالي le voyage تاعي، خلصتو 12 مليون يا البنات، parce que كانت la période تاع الصيف، c'était le 31 août. Donc على بالكم ثم déjà اذا تلقاو un vol، déjà شحال صعيبة باش تلقاو un vol، واذا لقيتوه راح تلقاوه vraiment très très cher. Donc هذه هي البنات، واذا حبيتوا تعرفوا اي حاجة واحدة اخرى قولوا لي في les commentaires ولا روحوا للانستغرام هكا باش نقدر نجاوب عليكم كامل في les messages privés، هكا تبعثوا لي وانا راح نجاوب عليكم ان شاء الله. راح نخلي لكم انستغرام تاعي هنايا اسفل الشاشة باش هكا تروحوا كامل، وثاني راح نسيي اذا ما نسيتش راح نخليه لكم في التعليق المثبت، على خاطر chaque fois نقول لكم نخلي لكم انستغرام تاعي وما نخليهش. المهم، رانا لحقنا la fin تاع la vidéo يا البنات، j'espère عجبتكم. واذا عجبتكم bien sûr على بالكم كامل واش راح نديرو، j'aime j'aime يا البنات هكا باش تطلع la vidéo وثاني تطلع القناة تاعنا، وثاني اشتركوا اللي مازال ما اشتركوش. نحبكم بزاف بزاف، تهلاو في رواحتكم، bye.